تاع تضحك انت. كالشيطان راه قبالك. الله، كل واحد يلزم حده. قاعدين نتمسخروا حنا. وهذوك نرفع القصة هذه خلاص. لا معني يا المهبيل يا المساخيط الضر، وانا واحد الكوكاي، واحد كذا، واحد يبعث الروينه في الساشيات، واحد مهبول، واحد انا ما من هذا التمثيل تاعكم. لا بالله دوك نرفع الجلسة هذه. ما تزيدش تعاودها والله العظيم. علاش نصحوا؟ هذا راه مصير امه. احنا مجتمعين على مصير امه، ما ناش مجتمعين احنا على عاصي قصعه باش بربوشه ولا عايش ولا نستهزئوا بعضنا. عيب علينا. راه قلنا طلع السمامه، واش خاصك تضحك انت؟ راك ذر انت؟ ديك اللون وذيك راه امانه في رقبتنا على بليس هادشي. لا نمدوا المثال bon exemple ذا قدام الناس والما لا يفهمنا باللي رانا واللي قادرين نحلوا المشاكل تاع الناس. دوك يتفرجوا فينا دوك الناس اللي يموتوا بالضحك، يقول لك هذا ذر، هذه فهمتني ماهيش جلسه هذه. لا يا اخواني ما نصروش بعضنا. لا هو دوك على كل كلمة تضحك انت دايرني قال ما ضحك، انا ليش ما ضحك يا اخي؟ انا راح كلفتني امه، كلفتني امه باه نهضر عليها باش نفكها من هذه القرقه اللي راهي فيها. انا في خرقه، لازم نطرقوا سقموهم، لازم تريسيتي تدخل للديور، لازم الماء، لازم الضوء، لازم les pistes. فهمت؟ اعطينا يا جماعة غير الضحك والتمسخير والماكله وال politique عليكم من هذا.